سيدي. الله يسر امرك اخويا المقدم السي محمد السمتي. بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين. محمد مريود رئيس جمعية البهالة للفروسية التقليدية والأعمال الاجتماعية والثقافية، المنظمة لمهرجان الولي الصالح سيدي محمد البهلول في نسخته الثالثة. هذا المهرجان مدعم من طرف وزارة الشباب والثقافة والتواصل، والحمد لله بفضل الجهود ديال الإخوة والغيورين على المنطقة أننا استطعنا أننا نوفروا جميع المسائل اللوجستيكية والمسائل جميع اللي كتتعلق بالموسم. الموسم أو المهرجان ديال الولي الصالح سيدي محمد البهلول، كما كيعلم الجميع أن الولي الصالح سيدي محمد البهلول عنده خدام هما ولاد سعيد والعونات والمسيعدات، كيجيو كيحجوا بدون خيول، كيجيبوا الخيام ديالهم وكيجيبوا الوليدات ديالهم كيخيموا هنايا عندنا في الولي الصالح سيدي محمد البهلول في اي مناسبة. هذه النسخة الثالثة ان شاء الله. السنة الاولى 15 صربه، السنة الثانية 25 صربه، هذه السنة 41 صربه. ما نقدرش نعطيك بالضبط لانني ما حصيتهمش. كنا قبيلة علينا شي ضغط، كانت تقطع علينا الاناره العمومية، كانوا كيصلحوا شي حاجة. مشكورين الادارة ديال الاناره العمومية اللي لبوا الطلب وبسرعة فائقة. كنت مشغول شوية ما استطعناش اننا نحسبوا الخيول، وغدا ان شاء الله غادي الساكنة ديال اقليم سطات مرحبا بهم والف مرحبا في ارض الشرفاء البهله. وكنشكروا جميع من ساعدنا من رؤساء الجماعات، رئيس المجلس الاقليمي، رئيس جماعة الحوازه، رئيس جماعة واد النعناع، رئيس جماعة دار الشافعي، رئيس جماعة بني خلوق، رئيس جماعة سيدي أحمد الخدير، رئيس جماعة ولاد فارس الحلة، رئيس جماعة سيد العيدي. كنشكروا السيد العام الإقليم سطات، سيد القائد، قيادة راس العين، رجال الدرك المدني، القوات المساعدة، الوقاية المدنية، ويسمح لنا اللي نسيتو الصحافة الإلكترونية والمكتوبة والإلكترونية. ومرحبا بكم وشكرا.